السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إذا الدرس الأول كور نيميرو 1 فيما يخص المصطلحات. إذا هذا الدرس قمت بعملية تحديث، لذلك تجدونه في التاريخ هو آخر درس، لكنه أول درس طبعا بطبيعة الحال، لأني قمت ببعض التحديثات. فوالا دونك الدرس هذا نتعرض فيه إلى مصطلحات مهمة وهي اللي نبدأ بها. مصطلح كونستيتيسيون، مصطلح لوا كونستيتيسيونيل اي دروا كونستيتيسيونيل. إذن هنا لوا كونستيتيسيونيل هو قانون دستوري، دروا كونستيتيسيونيل هو كذلك قانون دستوري بالعربية، إلا أن هناك اختلاف ما بين المصطلحين. أوكي، ما بين المصطلحات الثلاثة، حتى الدستور يختلف عن المصطلحين الأخيرين. إذا راح نتعرض للفروقات هذه وراح نعرف الفرق ما بيناتهم. Constitution هو loi. La Constitution est une loi. هو قانون. Elle fait partie d'un ensemble de lois constitutionnelles. بمعنى أنه جزء من مجموعة قوانين دستورية. قوانين دستورية كاين كثير، ما يا با كو دو لا كونستيتيسيون، ما كاينش غير لا كونستيتيسيون. لا كونستيتيسيون يختلف عليهم، راح نشوف الاختلاف هذا. إذا الدستور هو قانون يعتبر جزء من مجموعة قوانين دستورية، ولكن يختلف عليهم. علاش؟ باسكو لا كونستيتيسيون سو بلاس au sommet de la pyramide de l'hiérarchie des normes ou des lois. بمعنى الدستور أسمى القوانين، لذلك حتى القمة هرم القوانين. راح نشاهدوه بعد ذلك في الهرم اللي راح نعرضوه plus tard. Donc la constitution est une législation fondamentale، لذلك سميناها كذلك الدستور سميناه كذلك التشريع الأساسي، la législation fondamentale، وكأنها مرادف إلى الدستور. اوكي، هو الهرم أمامكم الآن. donc la constitution يأتي في قمة هرم، في قمة الهرم. بعد ذلك يأتي les conventions. Ça c'est pour l'Algérie. Chaque pays en fait il y a un classement différent des normes. Donc pour l'Algérie, donc la constitution après les conventions اللي هي اتفاقيات etc. يجي فيها المعاهدات، اتفاقيات بصفة عامة دولية. بعد ذلك يأتي les lois فيهم les lois organiques et les lois ordinaires، القوانين العضوية والقوانين العادية. بعد ذلك يجي les règlements اللي فيها les règlements d'application و les règlements autonomes. هذا باختصار يعني هذا هو الهرم. إذن راح ندخل في تعريف القانون الدستوري، المصطلح رقم 2، باش لكي نفرقوا على loi constitutionnelle. اوكي، définition du droit constitutionnel. Le droit constitutionnel est une branche du droit public. Il porte sur la forme d'État, le régime politique, les pouvoirs publics ainsi que leurs compétences et leurs relations les uns avec les autres. Il s'intéresse aussi aux droits et aux libertés publiques et les moyens de leur garantie. Donc et les moyens de leur garantie. Donc بالعربية هو فرع من فروع القانون العام، يتعرض إلى شكل الدولة ونظام الحكم فيها والسلطات العامة، وكذلك تحديد اختصاصاتها والعلاقة فيما بينها وحقوق وحرية الأفراد وضماناتها. الحقوق العامة، نسيت هنا العامة ولكن نقصد بها العامة، الحقوق العامة. أوكي، وضماناتها، كيفية وسائل ضمانها. أوكي، هذا هو يعني المعنى بالعربية لما قلته بالفرنسية. لاحظوا هنا لو droit constitutionnel، قانون الدستوري هو فرع من فروع القانون العام، يتعرض إلى شكل الدولة، la forme d'État ou de l'État, le régime politique، نظام الحكم، les pouvoirs publics، السلطات العامة. كل هذه المصطلحات يجب التقاطها وحفظها، بعد تولي اوتوماتيك. لما نقول لك les compétences تعرف مباشرة بلي نقصد بها الاختصاصات. لما نقول لك les pouvoirs
بوبليك نقصد بها السلطات العامة وهكذا. راح الآن نفرق ما بين droit constitutionnel et constitution. بعد ما عرفنا التعريف تاع droit constitutionnel راح نعرف شو الفرق ما بين droit constitutionnel et constitution. La législation fondamentale هي la constitution ainsi que les autres lois constitutionnelles. وكذلك مجموعة القوانين الدستورية الأخرى قد نجدها في القوانين العضوية، قد نجدها في القوانين النظام الداخلي مثل البرلمان اتسيتيرا. هادو مجمل القوانين هادو الدستورية زائد التشريع الأساسي. كل هذه القوانين تشكل constitue ensemble l'une des sources des droits constitutionnels. هذه كامل راه يتشكلنا فقط جزء من مصادر القانون الدستوري. التشريع الأساسي اللي هو الدستور والقوانين الدستورية التشريعية الأخرى يشكلون معا أحد مصادر القانون الدستوري. أوكي. لذلك نستنتج أن le terme droit constitutionnel et constitution ne sont pas interchangeables. بمعنى أنه مصطلح دستور وقانون دستوري لا يمكن أن يتعوضا أي يأخذ أحدهما الآخر. هذا droit constitutionnel راه مفهوم شامل يحوي جميع القواعد القانونية مهما كان مصدرها، سواء التشريع وبالتالي نتكلم على مجموع القوانين الدستورية التشريعية، سواء كان العرف، سواء كان التشريعات الدولية تدخل في التشريعات الوطنية من بعد لما تقبل تصادق عليها. إذن الدروع كونستيتيونيل هو مجموعة القواعد القانونية مهما كان مصدرها، بينما كونستيتيسيون نقصد به ذلك القانون التشريع الأساسي أو القانون الأسمى في البلاد. اوكي، دونك كاين فرق ما بين دروع كونستيتيونيل و كونستيتيسيون. القوانين الدستورية الأخرى التشريعية كذلك تختلف على الدروع كونستيتيونيل لأنها تشريعات، والدستور كذلك تشريع. إذن لما نقول لوا نقصد به تشريع، وكأننا قلنا التشريع. اوكي، لوا. فهمتوا علاش يختلف على دروع كونستيتيونيل؟ دروع كونستيتيونيل راه مجموعة القواعد القانونية مهما كان مصدرها. كذلك نستعملوا معنى آخر للدروع كونستيتيونيل كوم ماتيير دونسينيمون. اوكي، نستعملوا كذلك كلمة قانون دستوري كمادة تعليمية ومقياس تعليمي في مجال العلوم القانونية والعلوم السياسية. دونك لا ماتيير هذه أو الموديول هذا، لأنه ولا مقياس من بعد في سيستم موديولير اللي هو LMD. Donc est un champ non seulement des droits mais aussi de sens politique. وليس مجال فقط للقانون ولكن كذلك لشعبة العلوم السياسية. Il porte sur quoi en fait la matière ou le module هذا il porte sur quoi, c'est-à-dire المحتوى نتاعو شي هو؟ نلقى un ensemble des théories et des notions، مجموعة من النظريات والمفاهيم. ديجا احنا نبداو ندرسو الطلبة نتاعنا أول حاجة نبداو به هي la théorie جينيرال دو ليتا، بمعنى النظرية العامة للدولة. ثم بعد ذلك لا تيوري جينيرال دي كونستيتيسيون، النظرية العامة للدساتير. ونكملوها لهم بلي ريجيم بوليتيك كومباري، الأنظمة السياسية المقارنة. إذن هذا هو الشيء اللي كنت أتكلم عليه بالعربية موجود أمامكم. القانون الدستوري كمادة أو كمقياس في العلوم القانونية يعد مجال ليس فقط للقانون ولكن أيضا للعلوم السياسية، فهو يتصل بالنظريات والمفاهيم القانونية والسياسية، النظرية العامة للدولة، النظرية العامة للدساتير، والأنظمة السياسية المقارنة. أول شيء نبدأ به قلنا هو تيوري جينيرال دو ليتا أو النظرية العامة للدولة. شنو نلقاو في النظرية العامة للدولة؟ نلقاو نوسيون دو ليتا، مفهوم الدولة. نبداو بالأصل اللغوي origine étymologique. Le terme État correspond à quoi? À la res publica romane, la res publica romania أو la chose publique التي تعني الشيء العام. Ou plus clairement au statut utilisé par Machiavel pour désigner les cités d'Italie، أو بأكثر دقة مصطلح ستاتو الذي استعمله ماكيافيل في التعبير عن الدول المدينة في إيطاليا. تعرفوا في الماضي كانت دول رغم أنها
صغيرة إلا أن كانت كل مدينة تمثل دولة. سي بور سا اون دي لي سيتي ديتا d'Italie. Stare, l'état vient du latin aussi status, dérivé du verbe stari. بمعنى كلمة إيطا دولة تجد أصلها في الكلمة اللاتينية وهي مشتقة من فعل stari. Donc la stare en latin renvoie à la notion de stabilité et de permanence. لما نقول stari في اللاتينية نقصد بها معنى الاستقرار والاستمرارية، وهذا يعني يشكل لنا واحد من المعاني المستقرة للدولة. Donc on entend par une définition. لذلك راح نتعرض إلى رقم 2 اللي هو définition terminologique conventionnelle بمعنى تعريف اصطلاحي اتفاقي للدولة. بعد ما قدمنا تعريف لغوي راح نتعرض إلى التعريف الاصطلاحي. في التعريف الاصطلاحي هذا راح تلقى إن كونيكسيون مع التعريف اللغوي. لماذا؟ لأنه فيه كذلك معنى الاستقرار والاستمرارية. دونك قبل هذا نريد أن نوضح واش معنى اتفاقي. On entend par une définition conventionnelle une définition consensuelle, c'est-à-dire لما تلقاو ال e هنا بالإنجليزية معناتها نقصد بها c'est-à-dire معنى. اوكي معناه that is to say. اوكي donc une définition la plus communément admise بمعنى الأكثر قبولا واللي لقات أكبر قبولا لدى الفقهاء. نعني بالتعريف الاتفاقي تعريف وجد قبولا لدى الفقهاء أي تعريفا الأكثر قبولا. راح نعطي التعريف هذا، وهذا التعريف راح تلقاو فيه كونيكسيون مع التعريف اللغوي. L'État est un ensemble de personnes vivant sur un territoire déterminé et soumis à un pouvoir politique. الدولة هي مجموعة من الأشخاص ensemble de personnes يعيشون على إقليم محدد territoire déterminé ويخضعون للسلطة السياسية soumis à un pouvoir politique. هذا l'ensemble soumis un ensemble soumis à un pouvoir politique يخضعون إلى السلطة السياسية. دونك تعرفوا هنا باللي كاين استقرار اون كيلكو سورت اقليم محدد. لي جون دو فواياج هذوك ما يقدروش يشكلوا الدوله، هذوك اللي كل يوم في الرحل اللي رحلوا هذوك والبدو هذوك ما يقدروش يشكلوا دوله. علاش؟ تحتاج الدوله الاستقرار على اقليم معين ووجود سلطه سياسيه. Donc cette définition est basée sur les éléments constitutifs essentiels de l'État en droit constitutionnel qui sont un peuple, un territoire, un pouvoir politique. Donc هذا التعريف يعتمد على العناصر الأساسية المكونة للدولة اللي هي نقولها كذلك بالعربية أركان الدولة في القانون الدستوري، والتي هي شعب، إقليم، سلطة سياسية. لكن en droit international, il s'ajoute à ces trois éléments essentiels le quatrième élément controversé. علاش controversé؟ يثار حوله جدل لأنه ما كاش فيه اتفاق. Donc il s'agit de la reconnaissance internationale اللي هو الاعتراف الدولي. Certains juristes en droit international le considèrent comme constitutif, d'autres le voient comme déclaratif. Pour cela, il y a deux théories ou deux thèses. Donc في القانون الدولي تضاف إلى هذه العناصر الأساسية عنصر رابع مختلف فيه يثار حوله جدل، هو الاعتراف الدولي. بعض فقهاء القانون الدولي يعتبرونه عنصر منشئ، وآخرون يرونه كاشف فقط ديكلاراتيف. لذلك وجدت نظريتين. ما الفرق بين هذه النظريتين؟ راح نتعرض لهم الآن. العنوان كما تشاهدون reconnaissance déclarative versus reconnaissance constitutive. versus هنا بالإنجليزية دائما نستعملها معناتها مقابل، هذا مقابل هذا. راح نشوف الفروقات ما بين الاثنين. Pour la reconnaissance déclarative, la reconnaissance est révélatrice. بمعنى بالنسبة إلى الاعتراف الكاشف، هنا الاعتراف راح يكون كشف révélatrice. car علاش؟ elle révèle l'existence de l'État. بمعنى أنه يكشف لنا الدولة كي existe préalablement، بمعنى الدولة هذه موجودة ديجا مسبقا، إلى أنه الاعتراف هذا كشفها للكوميونيتي أو l'ensemble la communauté internationale ou l'ensemble plutôt
de la société internationale, parce que la société internationale est différente un peu de la communauté internationale. C'est-à-dire qu'elle dévoile une réalité existante. بمعنى la reconnaissance هذه تبين لنا واقع موجود déjà sur le terrain. الدولة هذه موجودة ولكن الاعتراف هذا زاد بينها لنا. Alors que pour le cas de la reconnaissance constitutive, بينما في حالة نظرية الاعتراف المنشئ on ne tient pas compte de l'État avant sa reconnaissance. بمعنى لا نأخذ بعين الاعتبار الدولة رغم أنها موجودة إلا بعد الاعتراف بها. بمعنى الاعتراف هنا دخل في تكوين تلك الدولة. C'est seulement et exclusivement par ce pays, c'est-à-dire la reconnaissance, qu'un État devient un sujet du droit international. إلا بذلك الوسيلة اللي هي la reconnaissance باش لكي تصبح الدولة شخص من أشخاص القانون الدولي. Et donc la reconnaissance est l'un des éléments constitutifs de l'État. ولذلك نعتبر الاعتراف هو عنصر من عناصر تكوين الدولة. هذا هو الاختلاف ما بين النظريتين الاثنتين. Donc on arrive à la fin de ce cours, de cette leçon. Donc, merci pour votre attention. À la prochaine. Si vous avez des questions, n'hésitez pas de me laisser des commentaires, des questions aussi. Et donc, à la prochaine, Inch'Allah. Merci pour votre attention.